السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا مرة أخرى بجميع متتبعي قناة محمد الفيلالي. إذا قبل ما نبداو هذا الفيديو كنقول لكم سنة سعيدة وانتم إن شاء الله باش كتمناو بالصحة والسلامة وطول الأمور. إذا إن شاء الله باش ما تمنيتو إن شاء الله بالنجاح والتوفيق في المسيرة الدراسية. إذا اليوم إن شاء الله غادي نبداو ببعض التمارين الخاصة بالجدع المشترك العلمي مسلك دولي علوم الحياة والأرض. إذا سنخصص تصحيح تمرينين أساسيين، التمرين الأول ثم التمرين الثاني. إذا بالنسبة نبداو بالتمرين الأول. pour connaître l'influence des pH des sols sur la croissance et la répartition végétale, on cultive deux espèces de légumineuses يعني كتنتمي للحبوب. Le lépin John ou Lepinus luteus qui est calcifuge calcifuge. Donc, شنو كنقصدو بcalcifuge, c'est-à-dire ne supporte pas les sols ou bien les zones qui sont calcaires. Ça y est. Et la févrole ou bien le foule هو Vesia faba qui est calcique, يعني il supporte les sols qui sont calcaires ou bien qui sont riches en calcium. Dans les conditions de pH des sols différents, puis on mesure la quantité de calcium absorbée par les racines isolées aussi deux espèces végétales. Ça y est. Donc les résultats obtenus sont représentés sur la figure 1. نمشيو نقراو كلنا بالنسبه لا figure 1. دونك عندنا لا figure 1. دونك عندنا في لاكس ديال الاردني عندنا الكالسيوم absorbé en milligrammes par gramme de la masse sèche. وعندنا اون فونكسيون ديال لاكس ديال لابسيس عندنا البي اش وعندنا دو زيسبيس فيجيتال عندنا لي بينيس ليتوس وعندنا فيسيا فافا. نمشيو للسؤال الاول. قال لك اسيدي établir la relation entre le pH des sols et l'absorption des calcium par les racines de chacun des deux plantes étudiées. صحيح غادي نمشيو نقراو لا فيغور 1. دونك عندنا في لا فيغور 1 عندنا دو زيسبيس فيجيتال. دونك شنو كتلاحظوا؟ دونك عندنا البي اش. دونك فاش البي اش فاش الاي بي اش كديباسي 7 صايي فاش كيولي لو بي اش بازيك شنو كنلقاو ان اوغمونطاسيون دو لابسوربسيون دو CA2+ صايي. ملي كترتفع البي اش اكثر من 7 كتولي عندنا واحد لوغمونطاسيون ديال لابسوربسيون ديال K+ او بيان عفوا ديال CA2+ يعني ديال الكالسيوم صافي. ولكن كنلقاو على عند هذيك لي بينيس ليتوس كنلقاو ان اوغمونطاسيون تري غران كو فيسيا فافا صافي. وحنا قلنا على ان دونك هذيك لي بينيليتوس ال سيبورت كتولي تسيبورتي داك اش كيقولوا له يعني CA2+ صافي. يعني فاش قلنا قبيله على انها كالسيفيوج نو سيبورت با ولكن دابا سيبورتات لنا هاد CA2+ صافي. دونك لا كيسيون 1 ها لا ريبونس ديالها لورسكو لو بي اش دي سول اي انفيريور ا 7 يعني ولات اسيد كانت اسيد يعني انفيريور ا 7 شنو لا كونتيتي دو كالسيوم ابسوربي بار لي دو بلانت اي فيبل كانت صغيره. ولكن ملي ولات اكثر من 7 غنشوفوا الاختلاف اللي وقع. Donc, mais le temps d'absorption augmentera avec l'augmentation du pH des sols. Acidité des sols diminue. Ça fait. Et cette augmentation est plus importante que chez les pins malgré que ce dernier est calcifié. On a la calcification. Il ne supporte pas le calcium. Donc, je ممكن نستنتجوا هنايا. Donc, nous concluons que de cette analyse que l'augmentation du pH des milieux entraîne l'augmentation de l'absorption du calcium par les plantes. Ça fait. دونك اذا ترتفعت لنا البي اش غادي ترتفع لابسوربسيون ديال الكالسيوم. غنشوفوا علاش في هذا السؤال الثاني. عندنا داك الدوكيمون وبيان لا فيغور 2 شنو عندنا لابسوربسيون ديال K+ صافي. دونك on constate que في la deuxième question on constate que la vitesse d'absorption des ions K+ par les racines du lépine jaune en absence ديال les ions K+ est beaucoup plus grande que la vitesse d'absorption de ces ions en présence ديال Ca+. صافي. يعني الامتصاص كيتزاد كتر فين كيكون اون ابسونس في لابسونس في لا بريزونس ديال CA2+. Ça y est, on constate que اسمع on constate
que l'absorption des ions K+ par les racines du pigeon en absence des ions est beaucoup plus grand. Ça fait l'absence فاش ما يكونش CA2+ كيكون الامتصاص بشكل كبير بالنسبه لي زيون كابليس حيت لي زيون كابليس شنو عنده واحد الدور ديال لوغمونطاسيون بلو ديفلوبمون في لا كرواسونس اكسيتيرا دونك كتحتاجو النبته ولكن فاش كيكون سي ادو بليس موجود كيكون لابسوربسيون ديال الكابليس كتكون قليله عقل على هادشي هذا كتكون قليله دونك نو كونكليو دونك لا بريزونس ديال لي زيون كابليس دون لو سول امبيش هذا امبيش يعني كيوقف لابسوربسيون ديال لي زيون كابليس بار لا بلانت صافي دونك كنقولوا على ان السي ادوبليس est un antagoniste ديال الكابليس سي ادوبليس antagoniste ديال الكابليس صايي donc en conclusion les ions K+ sont essentiels pour la croissance des plantes ils ont également un rôle dans l'absorption de l'eau comme les ions CA2+ empêchent l'absorption des pigeons pour le K+. donc ils empêchent le développement ça fait le développement هو التطور ديال النبته الا ما كانش الكا بليس راه مشكله باردون دونك نمشيو دابا ليكزيرسيس 2 l'exercice 2 كيقول لك le document C-compte présente une coupe horizontale de la répartition des chélièges faite à la forêt de معمورة الشيليج هو البلوط الفليني صافي دونك غنمشيو نقراو كاملين لو شيما عندنا لي شين لياج كيكون داير فين كاين غير فقط في واحد لا زون سميتها لا زون بي ولكن في لا زون ا وفي لا زون سي ما كاينش غنمشيو نقراو داك لا زون سي شنو كتمثلنا داك لا زون سي كتمثلنا سو سون دي سول عندنا المفتاح سو سون دي سول سابلو صافي وفي لا زون ا شنو عندنا دايت سيدي عميره صافي وعندنا حنا كنلقاو على ان في هذاك لا زون بي كاين لو سول سيليسيو عفوا ماشي سابلو سيليسيو صافي و حتى في لا زون سي عندنا سو سون دي زون او بيان دي سابل سيليسيو صحيح نمشيو للسؤال الاول après l'analyse des données de ce document expliquer la cause de l'absence des chéliges dans la zone A في لا زون سي علاش ما كاينش في لا زون سي وفي لا زون ا ما كاينش عندنا البلوط الفليني ما كاينش ولكن كاين فقط في بي هذا هو السؤال دونك كتلاحظوا تما عندنا واحد ليبيسور ديال 2 متر عندنا واحد السمك ديال 2 متر سيبيريور دونك فاش السمك ديال لا سابل سيليسيو فاش كيولي سيبيريور ا 2 متر ما كاينش الشيلياج صافي ما كاينش دونك شنو ممكن حنا كنعرفوا ان لو سابل شنو عندها واحد لا كاباسيتي دو روتونسيون اون او ضعيفه يعني القدره ديال الاحتفاظ بالماء بالنسبه لو سابل ضعيفه صافي وحنا كنعرفوا على ان الا كان السمك ديال ليبيسور كبير من 2 ملم يعني تلقى النبته يعني هاد لاشيليات تلقى واحد الصعوبه في الامتصاص ديال الماء صافي ولكن في لا سابل سيليسو اقل من 2 متر كاين عندنا شيليج يعني عندها واحد القدره على انها تمتص في اقل 2 متر انها تمتص الماء دونك شنو ممكن نقولوا هنايا شنو هو الاناليز قبل ما نكملوا عندنا بعدا في لي زارجيل حنا عندنا في لارجيل يعني واحد الطين حنا كنعرفوا ان الطين عنده واحد القدره ديال الاحتفاظ بالماء كبيره ولكن الا مثلا نفترضوا اننا عندنا لي شيليج على لي سول ارجيل وعنده القدره ديال الاحتفاظ بالماء كبيره شنو غيوقع بالنسبه لي غاسين ديال الشيليج يلقى واحد الصعوبه غادي شنو يوقع له لاسفيكسي صافي لي غاسين غيوقع لهم الاختناق هادشي علاش الشيليج ما كاينش في لو زون ا صافي دونك شنو نقراو عليكم هذا التصحيح اون كونستات كو الشيليج اباري دون لا زون بي هادشي قلناه كاين غير في لا زون بي ولكن ما كاينش في زون ا في لا زون سي malgré que ces 2 milieux soient des sols siliceux donc la nature chimique des sols n'intervient pas يعني la nature chimique ديال لو سول ما كتدخلناش في التوزيع ديال لي شيليج دونك باش ممكن اكسبليو لابسونس ديال لي شيليج في لا زون ا في لا زون سي في لا زون ا باغ اكزومبل لو ريزون ارجيلو
qui est une forte capacité de rétention de l'eau, داكشي اللي قلنا, va provoquer l'asphyxie des racines. يسبب لنا l'asphyxie ديال les racines. Ce sont donc des conditions non convenables à la survie des plantes. في la zone C, l'horizon sableux est très apaisé, يعني supérieur à 2 mètres. Et احنا كنعرفوا ان le sable, sa faible capacité de rétention en eau ne favorise pas la survie des plantes. Ça y est. دونك شنو هي الشروط الاساسيه باش لي شيليج يعيش. دونك لو سول لو بلي convenable à la vie des chélièges est celui pour lequel l'horizon sableux est d'une épaisseur moins ديال 2 متر, يعني خصو يكون اقل من 2 ديال المتر في السمك. Ce qui veut dire qu'il va permettre aux racines d'atteindre l'horizon argileux. باش ممكن داك لي راسين ديالهم يوصلوا, يعني كاين تحت لو صابل كاين الطين باش غيجبدوا لنا الماء مزيان. صافي. Ce qui veut dire qu'il va permettre aux racines d'atteindre l'horizon argileux pour s'approvisionner en eau, sans toutefois que ces racines s'asphyxient بلا ما يوقع لها الاختناق. صحيح. Donc les facteurs édaphiques favorables à l'existence des chélièges, un sol sableux qui ne dépasse pas 2 mètres d'épaisseur. صحيح. دونك وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. اذا كنتمنى ان هذا الشيء يكون واضح, وراه ساهل ما كاينش شي صعوبه بزاف, غير خصك المعلومات تحاول تقادها. انا حاولت نزرب في هذا الفيديو, ما بغيتش نطول عليكم بزاف الفيديو, راه بسيط للغايه. لي شيليج كيعيش في لو سابل, ولكن خص له داك لو سابل ما يكونش اكثر من 2 المتر باش داك العروض داك الجذور باش تهبط تجبد الماء دغيا من الطين بلا ما تلقى الصعوبه. اما الا كان لي بيسور اكثر من 2 المتر تلقى صعوبه داك الجذور باش يجبدوا لنا الماء من التحت. صافي. اذا الى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله. مع السلامه, وفي فيديو مقبل بحول الله. سنه سعيده.